مساء الخير واهلا بيكم وحلقه جديده وجميله كمان من جمالك. ماري كريسمس كل الاخوه المسيحيين والمسلمين، كل الناس، كل سنه وانتم طيبين. خلاص بكره الكريسماس. عايزه افكركم بعروض عيادات نبض يا جماعه. عيادات نبض عامله بخصوص الكريسماس والنيو يير كمان، عشان الناس بتفضل تحتفل الاسبوع اللي جاي ده كله ولحد 7 يناير. يعني عندنا احتفالات جايه كلها بمناسبه الاعياد دي، في عروض وخصومات هايله جدا في عيادات نبض. احب كمان نشوف الصفحه بتاعتنا دي، البيج هتنزل دلوقتي بتاعت عيادات نبض. قبل ما نبتدي الحلقه هنتكلم النهارده في موضوع مهم، لكن احب اقول لكم ان من خلال الصفحه دي نقدر نعمل انتراكشن مع بعض، ونقدر ان احنا دلوقتي على الهوا نجاوب على كل الاسئله اللي هتبعتوها. ابعتوا لنا واحنا قاعدين دلوقتي، وضيوفنا من عيادات نبض بيجاوبوا على الاسئله دي. وكمان احنا بنجمع من خلال البيج دي كل الاسئله اللي بتبعتوها، وفي حلقه من كل كده يعني 10 ايام ولا حاجه بنجاوب على الاسئله بتاعتكم. ضيفتنا النهارده دكتوره مريان نادر، اخصائي الجلديه والليزر بعيادات نبض. مساء الخير يا دكتور. مساء النور يا رنا. ميري كريسمس. ميري كريسمس وهابي نيو يير. والنهارده كريسمس على الاخر. ايوه شفتي احمر بقى وكده. وانت طيبه يا رنا. بمناسبه بقى ان احنا خلاص دخلنا الشتاء، والناس كلها اللي هي خارجه من فصل الصيف. انت طبعا عارفه يا دكتور ان الناس بتعاني من مشاكل كتيره جدا في فصل الصيف، خصوصا التعرض للشمس واللي بيحصل للبشره. لكن كل حاجه ليها حل. يعني ايه كل حاجه ليها حل؟ يعني البقع اللي بتحصل من الشمس، يعني ممكن يكون في فرق الوان، يعني ممكن يكون في تصبغات جلديه بتحصل، في حبوب ساعات بتطلع من الشمس. مشاكل بشره كتير جدا اللي بنتعرض لها في الصيف. فالنهارده دكتوره مريان هتقول لنا ايه المشاكل دي وازاي نعالجها بسهوله وبكل سلاسه، وفعلا كل حاجه ليها حل في عيادات نبض. مش كده يا دكتور؟ طبعا. طب قولي لنا ايه هي المشاكل اللي يعني بما ان احنا لسه خارجين من الصيف وداخلين على الشتاء، او خلاص دخلنا في الشتاء يعني بقى لنا كام يوم كده، فنحب ان انت تعرفينا بالظبط ايه مشاكل اللي بتحصل للبشره من خلال فصل الصيف. بصي يا رانيا، فعلا احنا مع نهايه فصل الصيف البشره بتكون مجهده جدا، بهتانه، لان اشعه الشمس بتجهد جدا البشره، خصوصا في الناس اللي ما بتهتمش ان هي تحط سان بلوك، ما بتهتمش بروتين ديلي، روتين لبشرتها، اهملت بشرتها وفصل الصيف عدى عليها بالحراره بتاعه الجو، بالرطوبه اللي في الجو، بالعرق اللي فيه الاملاح على البشره. كل الحاجات دي بتاثر. اصحاب البشره الجافه بتعاني، واصحاب البشره الدهنيه بتعاني، واصحاب البشره العاديه والمختلطه برضو بيعانوا. يعني ما اقدرش اقول ان انا بشرتي جافه او عاديه لا مش بتعاني، لا، اشعه الشمس بتاثر على كل انواع البشره، من اسمرار زي ما انت قلتي، عدم توحيد الالوان، خصوصا الناس اللي ما بتكونش حاطه سان سكرين بتلاقي فرق الوان في بشرتها، عند منطقه الجبهه بتغمق في بعض الناس اكتر من الثانيه. الرؤوس البيضاء والسوداء اللي بتكون نتيجه تراكم العرق على البشره، وانا ما بغسلش بشرتي لو هي اويلي سكين او ما بنضفهاش كويس، فبيزيد افراز الدهون مع التعرض للشمس، فبتبتدي تعمل بلاك سبوتس او رؤوس بيضاء وسوداء. الحبوب بتزيد جدا، ولما باجي العب فيها بتسيب لي اثار للحبوب. لو الناس عندها كلف او مشاكل في التصبغات بتاعه البشره وما بتحطش سان سكرين، بيزيد التصبغات دي في فصل الصيف. احنا خارجين من فصل الصيف وبشرات كتيره جدا بتعاني، ومشاكل بدانا نشوفها فعليا، دي حقيقه في العياده عندنا، ان كل انواع البشره بتعاني، زي ما قلنا اسمرار، حبوب، اثار حبوب، رؤوس بيضاء وسوداء، كل ده وعلاجه موجود. طب تعالي ناخد اول مشكله. اول مشكله اللي هي التصبغات. طبعا كلنا بنحب ناخد تان وانتي عارفه طبعا بقى الوصفات بقى، لا حطي مش عارفه ايه زيت ايه على مش عارفه ايه، وساعات في ناس بتلاقيها تنام في الشمس تصحى محروقه. صح فعلا. طيب طبعا ده بيسيب بقى حاجات يعني غريبه جدا. لو احنا بنتكلم عن اول مشكله وهي التصبغات، هل التصبغات دي ليها درجات؟ هل بنعالجها على حسب الدرجه ولا بتعالجيها ازاي؟ يعني اول ما بيجي لك البيشنت او الكلاينت كده بتعملي ايه؟ التصبغات ليها درجات وليها انواع من التصبغات. يعني مثلا ممكن الناس يكون عندها بدايه نمش، والنمش ده يزيد في الصيف مع التعرض للشمس، وتيجي على اخر الصيف او على دخول الشتاء ده وشي يا دكتور اتحرق في الصيف. الناس اللي عندها كلف، الكلف بيزيد برضو في فصل الصيف، على دخول الشتاء تلاقي وشها في نهايه الصيف كده او على دخول الشتاء وشي باظ او وشي اتحرق. زي الصوره اللي معانا دي، ده كلف. الكلف ده او التصبغات او بقع الشمس او التصبغات دي نقدر ان احنا نعالجها، بس على حسب المرحله وعلى حسب هو عندها بقاله كام سنه، وعلى حسب طبيعه بشرتها. يعني مثلا لو الحاله مايلد تو مودريت ممكن نعمل لها مثلا تقشير. لو تقشير مش تقشير، يعني حسب درجه التصبغات دي ممكن نعملها تقشير معالج للصبغه، او ممكن نعملها تقشير احماض فواكه، على حسب ايه او ايه اللي بيحكمني.
نوع البشره، طبيعه الجلد بتاع البشره، المشكله دي لسه جديده عندها ولا بقالها سنين كتير. اوكي. حاجه كمان، لو الحاله اوريدي عندها الكلف ده او التصبغات الجلديه بقى لها اكتر من سنه او بقى لها مده طويله جدا وزادت معاها في الصيف وهي عايزه تعالجها، على فكره فتره الشتاء ده او الجو اللي احنا فيه فتره مناسبه جدا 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 للتقشير، للليزر، لاحماض الفواكه، لكل انواع الليزر على البشره، لان الجو حراره الجو هاديه جدا. الشمس برضو مهما كان اقدر اخرج وانزل شغلي وامارس حياتي طبيعيه بس احط سان بلوك. اوكي. فاحنا نقدر نعمل تقشير معالج للصبغه، نقدر نعمل تقشير احماض فواكه، نقدر نعمل ليزر سواء كان كيو سويتش ليزر او فراكشنال ليزر مع تقشير احماض فواكه. الادوات عندنا في عيادات نبض كتيره جدا على حسب كل بشره وكل مشكله في البشره دي، مش اي تصبغات علاجها واحد يعني. أيوة مش فلانه عملت تقشير فانا هعمل تقشير زيها. ده انت عارفه يا رانيا مره جات لي واحده جايبه لي ازازه اعملي لي ده. لا يا ريت، جايبه لي دي ده واحده ازازه ما عليهاش اي حاجه خالص، صاحبتي اشترت دي وعملتها لبشرتها وجابت معاها نتيجه كويسه، فاديتها لي عشان اعمل زيها فوشي اتحرق. انت متخيله لدرجه ايه ان الناس بتقلد بعض بدون اللجوء لطبيب، ودي حاجه غلط جدا. ان انا مش عارفه بشرتي محتاجه ايه، مش عارفه ايه المنتج اللي انا بحطه على بشرتي ده. طبعا مش عشان فلانه جاب معاها نتيجه وربنا سترها يبقى يسترها معايا انا كمان. فاهماني الفكره؟ ان انا اروح لحد مختص اعالج بشرتي صح. طب ما تكلمينا كده عن فكره الكولاجين. يعني ناس كتير قوي متخيله ان لما طبعا بنكبر موضوع ان الكولاجين ده يبقى موجود في البشره بتختفي طبعا. هل فعلا احنا ممكن نحقن كولاجين؟ وامتى بالظبط؟ وفي سن معين في بشره في اماكن وبيعمل ايه؟ فكره الكولاجين ده مسمى لماده الهيالورونيك اسيد او ماده الكولاجين الطبيعيه اللي موجوده في البشره. انا مع الوقت او مع الاجهاد او في سن صغير كمان او لو انا عملت دايت قاسي ماده الكولاجين دي بتبتدي ان هي تتكسر او تقل، او لو انا مش مهتميه ببشرتي خالص. انا عشان احافظ عليها واحاول احسنها واحافظ عليها مده طويله ببتدي اشتغل عليها من وانا في سن صغير. يعني هنقول مثلا من العشرينات او من اواخر العشرينات ابتدي اهتم ببشرتي واحافظ عليها على الكولاجين اللي موجود فيها، واللي بدا يتكسر اعمل له حاجات منشطه له. فانا اقدر احقن كولاجين بيور، اقدر احقن كولاجين اللي هو الاتش اي او الهيالورونيك اسيد، اقدر اعمل حاجه او تقنيه جديده اللي هي تقنيه السكين بوستر. ده اكتر حاجه واخده ترند عالمي دلوقتي، ان انا عاوزه ارجع نضاره بشرتي او ارجع لبشرتي الحيويه والنشاط بدون ما احقن فيلر بيور. يعني مثلا سن العشرينات يا رانيا بيبتدي في اواخر العشرينات كده اوائل الثلاثينات يبتدي يظهر مشاكل في البشره. يعني هتلاقي الحاله دي عندها خطوط حوالين منطقه الفم وفي الخدود. ده بدون ما انا احقن فيلر قدرت ان انا اعالجها عن طريق ايه؟ عن طريق ان هي التكشر بتاعت جلدها او الكرمشه اللي في الوش بدات ان هي تتفرد بدون ما نحقن لو تلاحظي الخدود نفسها تلاقيه داخله لجوه. انا ما حقنتش فيلر في الحاله دي، لكن حقنت ده مش حقن ولا حاجه خالص. لا ما حقناش فيلر خالص، مجرد بس كده كولاجين. علاج اللي هو ايه الكولاجين بقى ده يا رانيا؟ اللي هو إيه سكين بوستر. يعني ايه سكين بوستر؟ يعني انا عاوزه سكين جايه من الجلد، بوستر يعني حاجه منشطه للجلد. بوست، عارفه لما حد يقول لك بوست انرجي هو يعني تحفيز يعني بالظبط. انا عايزه احفز الجلد عن طريق ان انا بحط كولاجين، بحط هيالورونيك اسيد، بحط فيتامينز، بعالج بشرتي عن طريق ان انا بوصل لها غذاء كويس ينفع لاي مرحله عمريه. يعني الحاله دي احتاجت 2 تريتمنت لان هي اولا سنها صغير، هي سنها مش كبير، بس الفكره بشرتها مجهده تعبانه، مش عاوزه تحقن فيلر عشان مش عايزه ان هي تتعود عليه، عاوزه تعالج بشرتها. طب السكين بوستر ده احنا شفناه قبل كده، دكتوره مريان عملته لنا هنا على الهوا، لكن للناس بقى يا دكتور اللي لسه النهارده بيشوفونا ومش عارفين ده ممكن يتعمل من كام جلسه، وهل بتفرق حسب السن وبيجيب نتيجه على طول ولا لا، ونتيجته بتقعد قد ايه؟ ممكن نقول لهم كده يعني ملخص نقول لهم بسرعه؟ بصي يا رانيا، السكين بوستر ده عباره عن ماده هيالورونيك اسيد بس مصممه بتقنيه معينه. السيرنج بتاعتها حاجه فيها حاجه اسمها سمارت كليك، اظن واحنا على الهوا كنا جربناها مع بعض، كنا بنحقن بوينت في كل البشره بحيث ان هي تتوزع في كل خد او في كل خدود، في الجبهه، تحت العين، في الرقبه، في الديكولتيه، عشان اعمل ايه؟ عشان اوصل لايه؟ او ايه الحالات اللي تنفع لها. انا عندي مثلا واحده جايه تقول لي يا دكتور انا بشرتي مجهده، انا بشرتي تعبانه، انا وشي بدا يظهر فيه فاين لاينز، وكل اللي يشوفني انت مالك مش نايمه كويس، انت مالك وشك بيل، مع ان انا باكل كويس، مع ان انا بشرب ميه كتير، بس برضو بشرتي كده. تنفع لها، تنفع في المرحله العمريه اللي هي واحده فرحها خلاص فرحها قرب وعايزه لايتنج، عايزه جلوينج في بشرتها. تنفع في مرحله كبرت شويه وعايزه بشرتها ان هي تبقى جلوي، فاين
فاين لاينز وتشدها شويه. فاين لاينز يعني خطوط تجاعيد تعبيريه خفيفه خالص بالظبط، وعايزه ان هي تشدها شويه. او لو واحده مثلا حقنه اوريدي فيلرز وعايزه تحافظ على الفيلر اللي هي حطاه، واحده عامله خيوط وعايزه تحافظ على الخيوط عليهم. فاهماني؟ يعني مش بس لحد ما عملش قبل كده، لكن ممكن كمان لو انت عامله حاجه وعايزه تحافظي عليها. بالظبط. اقدر استخدمها كمونوثيرابي او كعلاج لوحده في بعض الحالات، واقدر اعمله ميكس مع ادوات كتيره قوي عندي. يعني ممكن اعمل سكين بوستر ده مع PRP او بلازما، ممكن اعمل سكين بوستر ده مع فيلر اوريدي انا حطاه، ممكن اعمله مع خيوط، ممكن اعمله مع خيوط نضاره، ممكن اعمله مع هايفو، ممكن اعمله مع سيشن ليزر، مثلا اعمل ليزر واعمله بعديها مثلا. يعني اقدر استخدمه في كل المراحل العمريه على حسب هل عملت معاها فيلر. خلي بالك كمان يا رانيا، بعض الناس بتبقى عندها ايفنت او عندها مناسبه وعايزه حاجه تظهر على بشرتها على طول. عايزه وشي يبقى مشدود تايت، سنه ليفتنج بسيطه، ده يقدر يعمله السكين بوستر. ساعات الواحد بيبقى عايز عارفه شويه صحه كده، يحس ان هو فعلا ناضر شويه صحه، مدي جلو، فرح، وشي رادت شويه، وشي شكله مختلف فعلا. كل الناس اللي بتعمله بتلاقي الردود الافعال بيجوا يقولوا لها انت وشك عامله فيه ايه؟ انت وشك متغير، وهم مش عارفين هو متغير ليه. ايه اللي احنا عملناه؟ ايه اللي انت عملتيه في بشرتك؟ ايه اللي انت عملتيه في بشرتك؟ وهي يعني هي شكلها طبيعي جدا، شكلها مش متغير خالص، بس مجرد رايق، نايمه كويس، مرتاحه، وشها رادد. هو ده البيشنت بيبقوا عايزينه، مش عايزين حاجه ملحوظه، وفي نفس الوقت عايزين تغيير في بشرتهم. نصيحه بقى لكل البنوتات اللي بيعملوا دايت وهم في سن صغير، يعني بتهيألي دي حاجه وسيله جميله جدا ان انت ترجعي النضاره بتاعه الدايت اللي هو بقالك كام شهر عاملاه وخسيتي فجاه. فطبعا ده اكيد وانت صغيره مش هتبقي محتاجه تعملي حاجات ليها علاقه بالتجميل قد ما انت تبقي عايزه بس ترجعي النضاره. بما ان انت يا دكتور جبتي سيره الهايفو واحنا بنتكلم دلوقتي، قلتي ممكن نستعمل الهايفو. في ناس كتير قوي قاعدين برضو بيشوفونا دلوقتي هم مش عارفين لسه الهايفو بيعالج ايه. في ناس تقولك لا ده بس بيرفع الوش، لا هو اكيد له اكتر من حاجه بيعالجها للبشره. ممكن برضو تعرفينا كده دور الهايفو ايه في علاج البشره او شد البشره، او يعني هل هو مثلا بيرجع النضاره؟ هو بيعمل ايه بالظبط؟ هو فكرته الهايفو ده اختصار لايه؟ هاي انتنسيتي فوكسد الترا ساوند، يعني موجات فوق صوتيه مركزه على اعماق متفاوته من البشره عشان توصل الفوكس ده او الالترا ساوند دي الموجات فوق الصوتيه لعمق معين، فتبتدي ان هي تنشط الكولاجين بتاع الجلد. ده فكرته ببساطه. فانا بشتغل بالجهاز الموجود عندنا اللي هو جهاز الاولفت ده، اعلى تقنيه من الهايفو، الاولفت او الالترا فورما، بحيث ان انا بوصل لاعماق متفاوته من البشره عشان انشط الكولاجين على كل مراحل او كل طبقات الجلد. يعني مثلا بشتغل عليه على عمق معين عشان اعمل ليفتنج للبشره. الحالات بتاعت الهايفو يا رانيا مش الحالات اللي وشها واقع، اللي وشها ساقط، لا الحالات اللي وشها ساقط وواقع تماما دي وعندي فولد من الجلد، لا الحالات دي انديكيشن لها يا اما سيرجري، يا اما لو مرحله شويه بدري بعمل لها ثريدز او خيوط. الهايفو بيرفع وزن مليمترز، يعني انا عندي الحاله دي وشها اختلف تماما زاويتين الفم اترفعوا، الخدود اترفعت، وشها بقى اصغر، وشها بقى صحي اكتر. الوش بدل ما كان مربع من تحت بدا يكون في شيب او المثلث الذهبي رجع له مره ثانيه، وشها اتغير تماما. الهايفو يفيدني في الحالات دي. على فكره هي سنها مش صغير ولا سنها كبير، يعني الهايفو بيفيدني نقول في مرحله 30 40 50، بيفيدني في المراحل العمريه دي. اوكي. علينا اكتر من كده لا، نقدر نقول ان احنا محتاجين مش هايفو. يعني هنا برضو هي في الاربعينات او لا ده خمسينات هنقدر نقول. بس خلي بالك يا رانيا حاله البشره تسمح بالهايفو، عشان الناس متخيله ان انا وشي واقع وعندي تنايات جلد اقدر ارفعها بالهايفو. الهايفو له حالات معينه وبيجيب معاها ريزلت هايله جدا جدا. وخلي بالك البيشنت اللي بيجوا لنا عندنا في المركز اللي بيشتغلوا بالهايفو ما بيقدروش يستغنوا عنه. يعني احنا كل شويه عندنا بنعمل ابجريد لاجهزه الهايفو، مره عندنا جهاز واثنين وثلاثه من اول المراكز اللي اشتغلنا بالهايفو. كل ما تقنيه هايفو تكون احدث لغايه احدث جهاز نزل موجود دلوقتي اللي هو الاولفت بدانا احنا نجيبه عندنا وشغالين بيه بقالنا فتره طويله جدا. وكل البيشنت اللي جربوه مكملين عليه، لان هي بتلاحظ ان انا وشي لفتد، انا وشي مشدود، انا وشي لا انا مش عايزه وشي يرجع لمرحله البدايه مره ثانيه، عاوزه على طول اخلي بشرتي في شيب او بشرتي مشدوده. ينفع لمرحله الثلاثينات لو انا مش عاوزه وشي ينزل، مش عايزه وشي يترهل، اعمل لها هايفو. ينفع لو انا بدا ساجنج بسيط او ترهل بسيط ينزل في بشرتي وعاوزه ان انا ارفعه، ده عن طريق برضو الهايفو. لكن لو عندي فولد كبير قوي او تانية جلد واقعه تماما، لا يا اما خيوط وده ينفع يجيب النتيجه كويسه جدا، او سيرجري لو المرحله عمريه كبيره قوي وعايزه ترفع جلدها تماما.
اوكي. فكل المراحل العمريه، او مش هنقول كل المراحل العمريه، كل طبيعه بشره او كل مشكله بشره ينفع معاها الهايفو، سواء كبروتكشن، سواء كليفتنج، سواء كحفاظ على بشرتي. طيب انا بس هعترف اعتراف بس يا دكتوره ماريانا، يعني ان على فكره الهايفو ده حاجه هايله. مجرد ان انا احس ان انا وشي فيه نضاره، لا ومش بس نتيجه وقتيه، لا ده بيقعد يستمر 3 شهور. انا شخصيا يعني الحقيقه انا عارفه رانيا بتحب الهايفو يعني جدا. بحب الهايفو جدا، وحاجه كفايه ان هو بيدي نضاره. مش صح. شرط ان انا تبقى عندي مشكله ان انا عايزه اشد وشي او عندي ترهلات او تجاعيد، لكن بس احساس النضاره، وبيفضل على فكره يعني كل يوم احلى من التاني لمده 3 شهور. عايزين نعرف بقى من دكتوره ماريانا دلوقتي ايه المفاجآت اللي موجوده في عيادات نبض لعلاج مشكله زي الهالات السوداء، لان الهالات السوداء من المشاكل اللي بقت دلوقتي موجوده حتى في السن الصغير يا دكتور. صح يا رانيا. فعلا الهالات السوداء دلوقتي بقينا بنشوفها في اعمار، يعني بقيت اشوفها في 18 15 20 سنه، بدات اشوفها في مراحل عمريه صغيره جدا بدا يظهر عندها الهالات السوداء. ليه بقى؟ طبيعه اللايف ستايل بتاعي، بسهر كتير جدا، تركيزي قدام الكمبيوتر، اللابتوب، الموبايل، كل الحاجات دي بتاثر على منطقه حوالين العين. وفي نفس الوقت منطقه حوالين العين اكتر الاماكن اللي بتعكس سن او بتعكس مرحله عمريه كبيره، او بتعكس طبيعه وحيويه البشره. يعني بتعكس عين العين. مثلا واحده عينيها كويسه او منطقه عند العين اللي عندها كويسه، انت نايمه كويس، انت مرتاحه. لو واحده منطقه حوالين العين انت في حاجه، انت مالك عيانه، انت مش نايمه كويس، انت حد مزعلك. أيوه. ده الكومنت اللي بسمعه من كل البيشنت اللي عندهم دارك سيركلز. فعلا صح فعلا. هنعالجها عن طريق ايه؟ دلوقتي في تقنيه، عارفه السكين بوستر ده اللي احنا اتكلمنا عنه؟ جزء او حاجه مخصصه سكين بوستر فور ايز لمنطقه حوالين العين. ده انا بحفز الكولاجين بتاع الجلد، بعالج المشكله اللي عندي. مش بس الدارك سيركلز او مش بس الهالات السوداء. لو واحده ما عندهاش تجويف او ما عندهاش هالات سوداء بس عندها فاين لاينز، يعني خلي بالك دي يا رانيا سنها صغير بس بدا يظهر عندها جيوب تحت عينيها، خطوط تحت عينيها، هالات سوداء عند عينيها، وكل اللي يشوفها انت مالك يا بنت، انت مش نايمه، انت عيانه. ده بنعالجه عن طريق سكين بوستر بس مخصص لمنطقه العين. يعني سكين بوستر بس مش مقتصر لمنطقه الوجه، لا ينفع كمان لمنطقه تحت العين كعلاج. بعالج الهالات السوداء، بعالج الفاين لاينز والخطوط التعبيريه البسيطه اللي موجوده عندي، بعالج الاسمرار. ليه؟ لان هو بيعمل هايدريشن للجلد، بيعيد حيويه الجلد مره ثانيه. فانا يعني كأنك بتبني ببني الجلد جلد جديد، كأنك بتعملي ان ايه اللي تحت صنفرة، يعني صنفرة يعني. بعالج بس مش علاج خارجي بس ومؤقت ويروح، لا بعالج المشكلة جذريا. لو خلي بالك في ناس كمان بتبقى عاملة بوتوكس مثلا حوالين منطقة العين، وتحت العين في فاين لاينز، او تحت العين في جلد كده مضايقها، او بحط ميك اب يا دكتور وبيظهر الخطوط التعبيريه تحت العين. ده بنعملها سكين بوسترز فور اي، او علاج لمنطقه حوالين العين، فبيبتدي يعالج ويعمل هايدريشن للجلد، فالجلد تلاقيه سموث. فبعالج البشره او بعالج منطقه حوالين عينيا وبهتم بيها. انا لسه عندي سؤال تاني في الهالات السوداء برضو، لكن عندنا فاصل صغير، هنروح لفاصل ونرجع لسه مكملين. ورجعنا تاني ولسه مكملين جمالك دايما عندنا. بفكركم تاني يا جماعه، يعني عيادات نبض عامله عروض وخصومات هايله بمناسبه الكريسماس والنيو يير، وكمان لسه مكملين اعتقد يعني لحد يعني قدام بتاع 10 ايام كده يا دكتور. هنستغل بقى الفرصه دي. ايوه. هالات، عدم نضاره في البشره، سقوط بشرتي، كل الحاجات دي لها علاج عندنا في العيادات ان شاء الله. انا متاكده يعني. أيوة. انا شخصيا اسال مجرب. أيوة. صح يعني انا متاكده. طيب قبل الفاصل كنا بنتكلم مع دكتوره ماريانا عن موضوع الهالات السوداء اللي هي دلوقتي بقت مشكله بتاعه يعني ناس سنها صغير ملهاش علاقه بالسن. ايه العلاج بقى يا دكتور؟ يعني انت قلتي ان في حاجات ممكن بتتعمل، لكن في حاجه اسمها فيتامين بيتحط في المنطقه دي. بصي يا رانيا، انواع الهالات السوداء كتير جدا. يعني مثلا في هالات سوداء نتيجه تجويف، ده بيبقى علاجها فيلر، انا عندي حفره ده علاجها فيلر. في هالات سوداء نتيجه اجهاد او ارهاق او انا مش نايمه كويس وعندي فاين لاينز بسيطه، ده علاجها السكين بوستر اللي موجود عندنا. اوكي. في هالات سوداء النوعين دول معاهم كمان اسمرار او هاله في الجلد اللي حوالين منطقه العين. أيوة. فبعد ما بعمل سكين بوستر او بعد ما بعمل الفيلر لمنطقه التجويف، ببتدي ان انا احقن فيتامين سي، احقن كولاجين، او اعمل بيلينج او تقشير لمنطقه حوالين العين.
هو في ممكن تعملي تقشير المنطقه دي مثلا؟ يعني انا عارفه انها منطقه حساسه جدا، طبعاً، والجلد طبعاً. اللي فيها بيبقى فيري فاين. بالظبط. فازاي انا لو انا هستعمل تقشير هنا ابقى انا متاكده ان انا يعني مش هيحصل له حاجه؟ بصي يا رانيا، انواع التقشير كتيره جدا. يعني مثلا في تقشير للبشره، غير تقشير لمنطقه حوالين العين، غير تقشير للسنسيتيف اريا او منطقه البيكيني اريا او منطقه الاندر ارم. كل منطقه من دول على حسب طبيعه الجلد اللي موجوده عندنا وسمك الجلد ودرجه الغمقان له نوع معين من التقشير. التقشير بتاع الوش ما ينفعش للعين، والتقشير بتاع العين ما ينفعش لمنطقه السنسيتيف اريا. كل حاجه يعني مش اي حاجه جبتها اقوم حطها على وشي ابص الاقي مشاكل. ما قالت لك صاحبتي جربت، صاحبتي جربته فانا جايه حرق لي وشي. ايوه بالظبط. فالفكره ان انا ايه المشكله اللي عندي او ايه المنطقه وايه العلاج المخصص لها. كل منطقه في البشره لها، يعني فعلا منطقه حوالين العين لها نوع مخصص لمنطقه العين، لان جلد العين جلد لايت جدا. ومش كل الهالات السوداء علاجها تقشير، على حسب مشكله الهالات السوداء. وخلي بالك يا رانيا، لو انا بشرب كافيين كتير، لو انا بشرب سجاير كتير، لو انا كل انواع التدخين طبعا، لو ما بنامش يعني كويس، ايوه يعني الحاجات دي كلها بتاثر. ما بشربش ميه كتير. العلاج بيبقى انا والبيشنت بنفهمها طبيعه المشكله اللي عندها. لو عندها نقص في الحديد، لو عندها ثايرويد او الغده الدرقيه فيها مشاكل، فلازم اشراف طبي على المشكله اللي عندنا. لكن العلاج بالفيتامين ده بيفرق عن العلاج بالطريقه الثانيه؟ طبعا العلاج بالفيتامين غير العلاج بالسكين بوستر، غير العلاج بالفيلر، غير العلاج بالبيلينج، بالتقشير لمنطقه العين. كل مشكله لها طريقه العلاج بتاعتها. طيب زي ما اتكلمنا على مشاكل الصيف، بما ان انا ما بحبش فصل الشتاء خالص، لكن برضو محتاجين ان احنا نعرف ان في البشره برضو بتتعرض لمشاكل في فصل الشتاء. طبعا. ايه هي المشاكل دي؟ وهل فعلا برضو المشاكل دي فعلا بتأثر على البشره زي مشاكل الصيف، ولا ممكن تكون اوحش؟ انا بالنسبه لي اوحش. كل انواع البشرات برضو بتعاني في فصل الشتاء. ليه؟ لان بس اكتر اصحاب البشرات اللي بتعاني هي البشره الجافه والبشره العاديه. اوكي. ليه بقى؟ ليه بتعاني؟ او ليه انا الناس بتبقى متخوفه من فصل الشتاء؟ ليه الوش بتيجي البيشنت تقول لي انا مع دخول فصل الشتاء على طول وشي بهتان، مع دخول فصل الشتاء على طول قشور في بشرتي، على طول عندي اكزيما، او الجلد بيحمر وبيعمل قشر وببقى عايزه اهرش، وايديا كمان ببقى عايزه اهرش فيها دكتور بقطعها هرش. ليه بقى؟ ليه بيحصل لي كده؟ انا بشرتي البارير اللي عليها او الجلد ربنا بيخلق عليها بارير. البارير ده بيكون طبقه من الدهون. مع التقدم في السن المقدار الدهون اللي بيتفرز ده بيقل شويه، او لو انا من البدايه طبيعه بشرتي جافه بيكون البارير ده قليل. فمع تعرض لحراره لسقوعيه في الجو، لجفاف في الجو، لان الجو بيبقى جاف جدا وسقع قوي، فالبشره يبتدي ان هي ما عليهاش بارير، يبتدي الكولاجين يتكسر فيها، يبتدي يعمل لي جفاف جامد، يبتدي يحصل اهرش في الجلد، يبتدي يحصل احمرار، يبتدي يحصل لي قشور، يبتدي اهرش اكتر، يبتدي المشكله تزيد معايا اكتر. تشققات فعلا، تشققات، تجاعيد مهما ندردها بالميك اب يا دكتور ما تقدريش. طبعا التشققات دي عارفه ساعات كده بتحرق وتقلب طبعا ممكن في بعض الناس على فكره السيفير دراينس او دراينس الجفاف الجامد قوي ممكن يوصل لنقط دم مع التهاب البشره او مع تهيج البشره. فدي بعالجها عن طريق ايه؟ اصحاب البشره الجافه بيكونوا عارفين نفسهم. انا مع دخول فصل او قرب ما يبتدي فصل الشتاء ان هو يدخل والجو يبتدي يكون حاد قوي، او بروده الجو تكون قارصه شويه، ابتدي اعالج بشرتي، سواء هعملها PRP او البي ار بي 7 دي او 3 دي، عن طريق ان انا بحط بلازما، بحط كولاجين، بحط فيتامينز تغذي البشره. انا محتاجه غذاء في بشرتي عشان اقدر اقاوم فصل الشتاء او اقدر اخرج من فصل الشتاء بدون تاثير. لان خلي بالك يا رانيا، هو مش الفكره ان انا وشي يبقى جاف بس في فصل الشتاء، الفكره ان انا الكولاجين جوه اتكسر، بدات يظهر تجاعيد، خرجت من فصل الشتاء بدل ما كان عندي جفاف بدا يظهر جفاف وتجاعيد في البشره. اوكي. فانا لازم اصحاب البشره اللي بتعاني من جفاف تعالج بشرتها. انا بستخدم علاجات للبشره، بحط بلازما، بحط فيتامينز، بستخدم نايت كريم على حسب طبيعه كل بشره والتانيه، بستخدم برضو سان سكرين، بستخدم مرطبات على طول، بس مش اي مرطبات تحسن السكين بارير او الحاجز الجلدي اللي موجود عندنا. اوكي. بتمشي على روتين مع سيشنز هي بتعملها عشان نرجع حيويه بشرتنا، نعالج الاكزيما اللي موجوده عندنا، نعالج الاكزيما اللي في الجلد، نعالج الاحمرار. لان خلي بالك بتجيلي حالات عندها منطقه الخدود دي ومنطقه حوالين الفم على طول جافه ومشققه ومقشره مهما فضلت تستخدم كريمات، لان هي اوريدي اهملت مره واثنين وثلاثه واربعه لغايه ما المشكله اتحولت لمشكله كرونيك. بلازما، كولاجين، فيتامينز، بعالج بيها بشرتي. طب أنا خايفة الوقت يخلص، وأنا عايزة أسألك عن مشكلة مهمة جدا أكيد كل البنات والولاد اللي هم في سن التين ايجينج دلوقتي قاعدين بيتفرجوا عايزين يسألوا عليها. حبوب الشباب
طبعا في اعتقاد ان حبوب الشباب بتزيد جدا في فصل الصيف يعني. ممكن ده يكون بقى يعني له علاقه، معرفش هو ده صح ولا ملهاش علاقه بالصيف والشتاء، انت هتقولي لنا كمان، تقولي لنا انت امتى بتقدري تشخصي وازاي بتبتدي تعالجي الحاله. الناس مقتنعه ان الحبوب بتزيد في فصل الصيف. طبعا هي الحبوب بتزيد في فصل الصيف، بس مش معنى كده ان الشتاء اصحاب البشره الدهنيه مش هيطلع لهم حبوب. لا، بيطلع حبوب، لان الفكره ان انا بشرتي دهنيه وانا ما بهتمش بروتين يومي لها. الافراز بتاع الدهون هيزيد، هيتراكم على الجلد، هيبتدي يقفل لي المسام، هيبتدي تطلع رؤوس بيضاء ورؤوس سوداء، هيبتدي يخلي اهملت فيها اكتر واكتر، تبتدي تعمل لي بامبلز واحمرار في البشره، بابيولز، هيبتدي ان هي المشكله تزيد معانا. ده بتلخص لي الصوره دي، بتلخص لي كل المشاكل اللي ممكن تعاني بيها منها البشره، سواء كان رؤوس بيضاء، رؤوس سوداء، سواء كان حبوب اكتف او حبوب نشطه، سواء كان البشره الجافه برضو ممكن تعاني من ان هي من جفاف، من قشور، من تجاعيد، لان التجاعيد بتزيد برضو في البشره الجافه. كل دي المشاكل اللي بتعاني منها البشره. طب البشره الدهنيه هتزيد الحبوب معاها؟ هتزيد الحبوب معاها في فصل الصيف، وخلي بالك وفي الشتاء برضو ممكن يكون في افراز للدهون لو انا ما اهتمتش ببشرتي. احنا عندنا في مركز نبض انواع من التاشيرات مخصصه للاكتيف اكني. يعني في ناس تقول لك انا وشي طالما فيه حبوب نشطه مش هقرب منه تماما لما الحبوب تروح. طب ما هي لما الحبوب تروح يا رانيا أيوة. هتسيب لي بقع، هتسيب لي اثار، هتسيب لي ندبات، هتسيب لي حفر. بالظبط. تيجي البيشنت، لا يا دكتور، هي الام مقتنعه ان لا يا دكتور بنتي في مرحله الشباب فالحبوب ده طبيعي ان هي تظهر. طبعا الحبوب طبيعيه ان هي تظهر في مرحله الشباب، بس الام قاعده وبنتها قاعده، والام عندها ندبات، والام عندها بقع، وبنتها جايه عندها حبوب. الحبوب دي لو انا ما عالجتهاش في المرحله دي هتبتدي توصل لمرحله حفر وندبات زي الام، زي الوالد، زي الجد، زي الجده. تمام. بنعالجها عن طريق ايه؟ انواع من التاشيرات مخصصه للاكتيف اكني او الحبوب النشطه اللي موجوده عندنا. بنعالجها عن طريق، بدا الموضوع كبر معايا شويه وبدات تكون حبوب واثار حبوب، بعالج الحبوب عن طريق انواع من التاشيرات، وفي نفس الوقت بعالج الندبات والاثار عن طريق تاشير مخصص للمنطقه دي، سواء كان تاشير معالج لصبغه، سواء كان فراكشنال ليزر. وقت الفراكشنال ليزر ده الوقت بتاعه ان انا الجو بره كويس جدا، مفيش شمس قويه، الجو مش حار قوي فاقدر انزل وامارس شغلي عادي. خلي بالك كمان ما عادتش تقنيات الفراكشنال ليزر لوحدها، بقينا بنعمل عندنا في المركز فراكشنال ليزر وبنحقن ماده مخصصه للندبات، بحيث ان احنا في فتره الشتاء ده كورس مكثف ناخده. لا ثانيه واحده بقى، شفتي بقى؟ لا أيوة. انا هركز معاكي بقى، دي معلومه مهمه جدا. بتحقني الندبات؟ بالظبط، نحقن الندبات. ده في كورس معين في الشتاء احنا بنستخدمه علشان خاطر يعني نعالج اثار حب الشباب. احنا قدامنا 3 شهور الشتاء دول، وعاوزين الناس كلها اللي عندها اثار حب شباب، سواء كانت ندبات سواء كانت بقع، والندبات بالاخص اللي هي في الصيف الناس دي بتبقى يا دكتور انا وشي بيبقى الفراكشن بيعمل حراره على بشرتي وانا مش عايزه انزل في الجو. لا، فتره الشتاء دي احنا عاملين كورس مكثف عندنا في مركز نبض، بعالج الندبات عن طريق فراكشنال ليزر، عن طريق ديرما بين، عن طريق ماده بحقنها تحت الندبات فتعالج الموضوع اللي عندي. بمشي البيشنت على كورس مكثف من هنقول مثلا من 4 ل 6 جلسات او من 3 ل 4 جلسات على حسب السيفيريتي وعمق الندبات اللي عندنا، بحيث ان البيشنت تخرج من فصل الشتاء ده في نهايه الشتاء تكون وشها هدي من الحبوب. ايوه. وما عادش عندها اثار حبوب وحاجات اللي بتحاول تداريها بالميك اب يا رانيا، لان البيشنت بتفضل تداري تداري صح تداري، صح. فبتزود المشكله اكتر، بتزود المشكله سواء كانت حبوب، والحبوب بتسيب اثار. اوكي. زي الصوره اللي معانا دي، الصوره اللي معانا دي ده بيشنت عندها اجهاد في بشرتها، عندها حبوب، عندها اسمرار، عايزه توصل لجلوينج او لايتنينج في بشرتها، تخرج من الصيف تخرج من الشتاء وشها جلوي اكتر. ده اقدر اعمله عن طريق تقشير، عن طريق فراكشنال ليزر. قوي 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 قوي. اتغيرت انا بقيت شخص تاني خالص قوي. ايوه فعلا بيفرق. خلي بالك ده بيفرق في نفسيه كل سيده او كل فتاه. كل الكومنتات اللي بسمعها من البيشنت، يا دكتور انا زهقت من كتر حط الميك اب على بشرتي، طبعا عاوز اخرج من غير ما احط ميك اب. تقدري فتره الشتاء دي نستغل كورس مكثف، نوصل في نهايه الشتاء لبشره جلوي، بشره بيبي فيس، بشره نضره اكتر، صحيه اكتر. طيب فاضل دقيقه عايزاكي تقولي لي فيها زي ما قلتي كده الكورس ده بتاع الندبات، ايه كمان الحاجات اللي موجوده يعني بتقي البشره من ان هي تحصل لها اي مشاكل في الشتاء بجلسات من عيادات نبض؟ ايه هي الجلسات دي؟ حاجه مهمه جدا. كل انواع البشره يا رانيا محتاجه عنايه في فتره الشتاء، خصوصا البشره الجافه وكمان البشره الدهنيه. احنا اتكلمنا عن البشره الدهنيه، نقول دلوقتي البشره الجافه. سكين بوستر رائع جدا لاصحاب البشره الجافه اللي بتعاني من جفاف. PRP، بس مش PRP العادي، PRP باكتيفيتور او بمواد معينه، بانابيب معينه فيها مواد منشطه للبلازما.
البي ار بي 7 دي او 3 دي اللي هي بيكون عليها اضافات. الاضافات دي ده كوكتيل خاص بمركز نبض، كوكتيل خاص بعيادات نبض عشان نوصل بالبيشنت لان انا اخرج من فتره الشتاء بشرتي جلوي مرتاحه. انا بشكر دكتوره مريان نادر اخصائي الجلديه والليزر بعيادات نبض، وبشكر عيادات نبض كمان. وما تنسوش يا جماعه كل الكلام اللي دكتوره مريان اتكلمت فيه النهارده ده موجود كله عليه خصومات وعروض هايله جدا من عيادات نبض. الكول سنتر نمره قدامكم على الشاشه. كده خلصت حلقتنا النهارده، استمتعت بكل الكلام معاكي النهارده يا دكتور، ميرسي جدا. بشكركم والى اللقاء في حلقه جديده من جمالك.